الله وبركاته أصدقائي وزملائي الأعزاء، أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده إن شاء الله هنتكلم في موضوعين مهمين. تمام. هنتكلم في أول موضوع، لو بشتغل في مكان لأول مرة زي آخر فيديو أو تدريب عملي شفناه، إيه اللي المفروض أخد بالي منه؟ كوني إن أنا بشتغل في مكان أول مرة، كوني إن أنا بشتغل في مكان لأول مرة كأني حديث خبرة. تمام. أنا دلوقتي بتكلم بلسان مهندس جديد، هو المنوط بيه انه يشتغل في الفيلا دي او في البيت دوت لاول مره ومعهوش حد، هو لوحده. او لو كان فني نزل لوحده وراح يشتغل في المكان دوت، الشركه بعتته ان هو يرش. كويس. الشق التاني من الفيديو هنتكلم لو معاك عقد، تمام، وجه عليك ميعاد تجديد العقد، ايه الاحساس اللي انت بتحس بيه؟ تعالوا بينا نتابعوا الفيديو، استفيدوا من المعلومات اللي فيه. يا ريت تشترك في القناه لو اول مره تتفرج عليا، يا ريت تشارك الفيديو مع الغير، يا ريت نخليها دعوه بينا وبين بعض عشان ننشر العلم بينا وبين بعض. تعالوا بينا نكمل ونشوف هنقول ايه في الفيديو ده. بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده في الجزء الاول من الفيديو هنتكلم عن مهندس حديث الخبره ورايح يشتغل لاول مره ويمسك رشاشه لاول مره ويبدا يخلط مبيد لاول مره. طبعا احنا قلنا في فيديوهات سابقه ان في الحاله دي المهندس بيبقى عنده رهبه، خايف، متردد، خايف لا يفشل مع ان الموضوع اول مره بالنسبه له، بس خايف ان ياخد او الشركه تاخد او مديرين وتاخد انطباع وحش عنه. كون ان المكان حتى لو صغير اللي هو راح يرشه ده ما يستثنيش موضوع ان هو خايف من جواه من اقل غلطه صغيره. تمام. بقول لك الموضوع عادي جدا وخد الامر ببساطه. قلت لك اكتر من مره اغلط، ما هو انت لو ما غلطتش مش هتتعلم، لو خفت تغلط مش هتتعلم، لو خفت تسال مش هتتعلم. لازم اسال باستمرار، ولازم الح في السؤال، ولازم اشوف المهندس اللي اقدم مني واخد المعلومه منه، او مديري اخد المعلومه منه. اقرا كتير، ادخل على الانترنت واشوف دورات تدريبيه، اشوف ابحاث، اشوف معلومه بتتقال هنا، معلومه بتتقال هنا. تمام. وابدا اشتغل واشوف المعلومه دي قال لي اعمل 1 2 3 وابدا اشوف. ده الكلام ده لو في حاله ما حدش اداك المعلومه، لو سالت مديرك وقال لك ما اعرفهاش، او قال لك اتعلم ليه لوحدك، او قال لك شوف وشوف اقدم منك بيعمل ايه، او شوف زميلك اللي اقدم منك بيعمل ايه. تمام. خلاص في الوقت ده ما بجد حيله، لازم تعلم نفسك بنفسك. كويس. يبقى هتشوف لو ليك مهندس اقدم منك، لو حتى فني اقدم، تمام، هتبدا تشوف هو بيعمل الرش ازاي، بيتعامل مع الحشره، بيتعامل مع كثافه الحشره، بيتعامل مع نوع الحشره ازاي، بيستخدم انهي معده، تمام، بيستخدم انهي مبيد لكل حشره، بيبقى التركيز بتاعه او التخفيف على كام. تمام. طب لو الحشره خفيفه او متوسطه الكثافه بكثف على كام. طب لو الحشره الكثافه بتاعتها عاليه بركز على كام. مش كده وبس، ده كمان البيئه المحيطه بتفرض عليك تركيز معين او تخفيف معين. ازاي؟ بشتغل في المكان ده مزرعه دواجن مثلا، او المكان ده بيت لكن في حيوانات اليفه مش هينفع يخرجوا بره المكان، فالبيئه والظروف المحيطه بتخليك تغير الخطه بتاعتك اللي كانت محطوطه في الشركه، تمام، لخطه تانية بديله. عشان كده بنقول لازم المهندس يكون عنده رد فعل سريع، لازم الفني يكون عنده رد فعل سريع لتغيير الخطط في اسرع وقت. ان هو جاي من الشركه هينفذ خطه الف، لما جه لقى خطه الف دي مش هنقدر ننفذها علشان الظروف المحيطه في المكان، يبقى نستخدم خطه ب. تمام. ما يقلقش،
ما يتخضش، ما يبقاش عنده رهبة. اتعلم، كلنا اتعلمنا من غلطنا، كلنا ما دخلناش واحنا فاهمين، لا تعبنا كتير، طلعنا ونزلنا طلعنا ونزلنا طلعنا ونزلنا كتير، تمام، وقابلنا صعاب كتير، لكن في الاخر لازم تتجاوزها. احنا قلنا علشان حضرتك او حضرتك يبقى لك هدف، ولازم تسعى للهدف ده، في سبيل تحقيق الهدف هتمر بصعاب كتير، فلازم نذلل الصعاب دي ونحولها لإيجابيات علشان روحنا المعنوية ما تنزلش، وعلشان نعرف نشتغل، وعلشان ندي للشغل حقه، وعلشان في وقت قياسي نبدأ نطلع من تحت السلم لفوق، نبدأ اسمنا يتعرف على الساحة. يبقى خش المكان الجديد، مبقاش عندك رهبة، مبقاش عندك خوف، اتعلم من اللي أقدم منك، شوف تجارب اللي أقدم منك، شوف زميلك هيقول ايه، شوف مديرك هيقول ايه، خد هنا معلومة وخد هنا معلومة، تمام، هيبقى مكتملة المعلومة عندك، ابدأ اتعامل معاها، واكتب عندك انا خدت المعلومة رقم ألف وعملت المزج بتاعه زي ما هو قال او التخفيف بتاعه زي ما هو قال، لكن بعد كده لقيت الحشرة لسه موجودة، اكتب قدامك، هات نوت واكتب، تمام. لا المرة الجاية يبقى هزود المبيد شوية، لأن المبيد كان قليل، لأن الحشرة قدامي عايشة ومفيش أي رد فعل من الحشرة تجاه المبيد. مرة في مرة هتلاقي نفسك ظبطت المعيار بتاعك اللي أنت بتشتغل بيه، تمام. مرة في مرة هتشتغل النهاردة صرصار، هتشتغل بكرة صرصار، هتشتغل بعده صرصار، من مكان لمكان خبرتك بتزيد، من مكان لمكان الرهبة بتاعتك بتقل. أنت الأول كنت عندك رهبة وخايف، دلوقتي رهبتك بدأت تقل، دلوقتي بدأت تشتغل وتخش الأماكن، ومن مكان لمكان بتكتسب معلومة جديدة. كتر المعلومة معاك ده سلاح في حد ذاته بيقوي ظهرك، وما بتبقاش قلقان بعد كده. كويس؟ خليها قاعدة عندك، لو ما اتعلمتش مش هتطلع لفوق، لو خفت تسأل مش هتطلع لفوق. لازم اتعلم، لازم اسأل كتير، لازم اطور من نفسي، لازم ادخل مهارات على المهارات اللي عندي، علشان كل ده بيخلي في فرق بيني وبين اقراني، او في فرق بيني وبين غيري من زمايلي، تمام. ممكن حضرتك تكون داخل الشركة اجدد واحد واحدث واحد فيهم، لكن عندك هدف بتسعى اليه، علشان كده نجمك انت بيعلى عنهم مع انهم هم اقدم منك، تمام. يبقى خلاص، واللي عنده تساؤل في النقطة دي يسألني وانا هجاوب. اللي عاوز يدخل مجال جديد، خصوصا البيست كنترول، مكافحة الحشرات، لكن مش عارف من ايه، من انهي اتجاه يدخل، يعمل ايه، يشتري ايه، يكلمني، تمام. اسأل مرة واثنين وعشرة، تمام. المعلومة بتخليك تقف على الارض صلبة، قلة المعلومة بتخليك مش عارف تعمل حاجة، مش عارف، ضايع. لكن عندك المعلومة، لا بقيت واقف على الارض صلبة، وتبدأ تتحرك، تمام. ومع السعي، كونك ان انت هتخش مجال جديد تتعلم، كونك انت هتفتح مجال جديد، ربنا هيفتحها عليك، علشان انت هترزق غيرك وهتشغل غيرك، تمام. كله طبعا من فضل الله. كويس؟ فاسعى، ادخل، مادام انت شرفتني بالدخول للقناة بتاعتي، اسأل وانا هبدأ اجاوب عليك وهقول لك احنا بنعمل ايه بالظبط. كويس؟ الشق الثاني النهارده في الفيديو عميل قديم، تمام، والسنة خلصت. طبعا احنا عارفين احنا عندنا نظام عقود، السنة خلصت، فالمفروض ان احنا هنجدد العقد اللي بيني وبين العميل. ايه احساس المهندس في الوقت ده؟ انا مش بتكلم عني انا وبس، انا بتكلم عن اي مهندس. كويس؟ في اللحظة دي بيشعر بايه؟ اولا احنا كنا يعني في النقطة دي بنبقى فرحانين جدا. ليه؟ مش كونك شغال في مكان وهتعمل عقد وتجدده ده فرحة، لا، احنا فرحتنا اكبر من كده. احنا دي في حد ذاتها شهادة تقدير من العميل ليك. العميل بيقول فيما معناه ان انت شركة محترمة، عندكم طقم احترافي، علشان كده شهدنا بكفاءتكم طول السنة اللي فاتت، وعلشان كده هنبدأ
نجدد معاكم العقد تاني. كويس. اصعب حاجه عند المهندس لما بيستلم المكان والاصابه فيه 1000%، وتقعد فتره طويله تكاد تكون سنه، 12 شهر، بتروح المكان ده 4 مرات في الشهر. تمام. بتربي المكان ده بقى بيتك، مؤلف عليه، صعب ان انت تسيبه، خصوصا ان انت لما استلمت الاصابه في المكان كانت 1000%، وصلت المكان ل0%. تمام. وصلت المكان من اصابه عاليه جدا للحد الادنى اللي الاصابه فيه منعدمه تقريبا. مريت بظروف صعبه، من مكان كان فيه مشقه في الاول، كان فيه ازاله صعاب، ان انت بتزيل صعاب كتير علشان الحشرات اللي قدامك. ما احنا مش بنتكلم عن حشره واحده، احنا بنتكلم عن مختلف الحشرات في مصنع. تمام. لما انت بتشتغل مكافحه شامله، فانت بتشتغل مع مختلف الحشرات. ازاي في وقت قياسي وصلت الاصابه من 1000 ل0%؟ تمام. صعب عندك لما العميل يقول لك شكرا مع السلامه، انا هجيب عميل تاني، شركه تانيه للبيست كنترول. صعب جدا، واحساس مرير عند اي مهندس شغال. لو ليك مهندس اساله، لو جالك مكان وقعدت فيه سنه كامله كويس، وخدته من الصفر وصلته لمستوى عالي جدا في البيست كنترول، ومع ذلك الشركه اللي موجود انت بيها او المصنع اللي انت شغال فيه قال لك شكرا مع السلامه، انا هشوف شركه تانيه، احساس صعب جدا. تمام. دي حاجه. الحاجه التانيه، الشركه الجديده بتاعت البيست كنترول اللي هتاخد المكان ده لما تخرج منه مش هتخسر كتير، مش هتتعب كتير، لان انت اصلا وصلت المصنع ده لمستوى عالي جدا. كويس. فكون ان شركه تيجي تخش المكان بعدك مش هتتعب، بالعكس ده كل الفلوس هتبقى تخش في خانه الربحيه، لانه مش هيصرف ايه؟ مفيش حشرات اساسا. عشان كده بقول لحضرتك لما تخش مصنع تخبط على باب المصنع من اول مره تعاقد، حط بينك وبين نفسك انا دخلت المكان مش هسيبه بالساهل، استميت في المكان بتاعك. تمام. اشتغل بما يرضي الله، وقتها العميل هيشكرك. شكره ده هيكون في صورة تجديد عقد. تجديد عقد ده في حد ذاته نجاح ليك كشركة وكمهندس مسؤول عن المكان ده. يبقى لما عميل يجي لي ويقول لي متشكر جدا لحضرتك، انا هجدد العقد معاك، يعني معناها ان انا الشركة بتاعتك مرحب بيها، الشركة بتاعتك محترفة، الشركة بتاعتك محترمة، المهندسين والفنيين اللي عندك في الشركة على قدر من المسؤولية، ما شفتش منهم طول السنة مشاكل، بالعكس مريحيني، مش لاقي حشرات، جعلوا بيئة آمنة خالية من الحشرات بعد ما أنا اشتغلت مع أكتر من شركة على مدار سنة وما كنتش لاقي شركة كويسة، لكن أنتم أثبتتم إن أنتم شركة محترمة. تمام؟ يا ريت اللي بيشوف الفيديو لأول مرة يشترك في القناة، يفعل زر الجرس، يشارك الرابط مع الغير، وخلوا دعوة بيننا وبين بعض عشان ننشر العلم بيننا وبين بعض. اللي عنده أي تساؤل يسألني وأنا هرد عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.